السلام عليكم. في هذه الحصة غنحاولوا إن شاء الله نشوفوا واحد البرانسيب من لي برانسيب المهمين ديال البروغراماسيون اورينتي اوبجي اللي هو البوليمورفيزم. البوليمورفيزم غنحاولوا نكريو واحد لا كلاس اجوتي بوبليك، اجوتي اون كلاس غنسميها روبير. الهدف ديالي ان هاد لا كلاس روبير، هاد لا كلاس روبير هي غيكون فيها ليست ديال لي فورم. مي انا ليست ديال لي فورم يعني نقد نمشي ندير باغ اكزومبل بريفيت دو تيب ليست وندير له هكا ليست ديال لي ريكتانغل. يعني نقد ندير باسكو انا لي فورم اللي عندي هما ريكتانغل نسميها ليست ولا نسميها ريكتانغل اس. دونك ندير ليست ديال لي ريكتانغل، روبير غيكون فيه باسكو لي فورم اللي عندنا في ليكزومبل ديالنا هو ريكتانغل اي سيركل. ريكتانغل و سيركل، عندنا سيركل وعندنا سيركل كتيريتي من فورم وعندنا ريكتانغل كيريتي من فورم. دونك غنرجع لا كلاس روبير. السؤال واش انا هاد روبير عندي دو ليست، ليست غتستحوذ غتكون فيها لي ريكتانغل وليست فيها لي سيركل. هنا بحال هكا راه يكفي انني بويسك ان هاد لي دو كلاس عندهم من كلاس مير اللي هي فورم، يعني لا درت ليست ديال لي فورم هاد ليست هادي ممكن نحط فيها سوا دي ريكتانغل سوا دي سيركل. علاش؟ لانهم هما ديجا ديجا هما كيريتيو من فورم. يعني انا ما مضطرش انني نمشي ندير دو ليست لان ماشي براتيك. دونك لا درت ليست ديال لي فورم، راه هاد لا فورم هادي روبير غيكون عندي واحد العدد في الروبير ديالها يكون واحد العدد ديال لي فورم. ما مضطرش انني نمشي نكري دو ليست، راه خصني ندير كري ليست ديال لا كلاس مير ديالهم. وهاد لا ليست راه ممكن سوبورتي دي ريكتانغل اي دي سيركل على فوا. دونك عندي هنا الكونستركتور par défaut. Donc repère public repère et خصنا بويسك عندي ليست نفس القاعده خصني لابد لا ليست تكريا باش يكون عندي لا مان انني ناجوتي فيها دي زيليمون. ايغال نيو فورم ايغال نيو فورم ايغال نيو ليست ديال لي فورم. غنكري لا ليست ديالي. دونك هي ليست ديال لي فورم. دونك لا ليست هي كي هنا ما محتاجش كونستركتور فيك بارامتر لان ما عنديش، ما يمكنليش ندوز ليست اون بارامتر. محتاجين هنا اون فونكسيون نسميها بوبليك اجو. اجو فورم، اجوتي فورم، نسميها هكا فورم صافي. دونك هادي هاد لا فونكسيون هادي غتكون عندها اون بارامتر فورم مي غتخدم لي بور لي دو كا. راه غتمكنني باش ناجوتي على فوا ما عنديش وحده اجوتي ريكتانغل وحده اجوتي سيركل، عندي وحده اجوتي فورم كلكو سوا ديك الفورم غتاجوتا لا ليست ديالي. يعني هنا يشوفي انني نديرو فورم بوين اد ونعطيه لا فورم، وهاديك لا فورم تقد تكون سوا سيركل سوا بوبليك فويد اجو فورم. دونك هادي تمكنني باش ناجوتي لي فورم. ما عنديش جوج، يعني بويسك الاناليز ديال لي فورم ما عنديش وحده اجوتي ريكتونغ وحده اجوتي سيركل. عندي هنا بوبليك غنسميها دابا فويد، غنسميها افيش افيش روبير، غنسميها افيش روبير. غتافيشي لي شنو عندي في المعلم ديالي. عندي بوكل هنا غنديرلو بور فور فورم اف ان فورم باركورو كاع لي فورم اللي عندنا. نديرو كونسول سول بوين رايت لاين واش نعطيوهم بارامتر اف. مي هاد المره هذا فورم فور اف.
f point toString. f point toString. السؤال هنا واش يعيط للتوسترينغ ديال لا كلاس فورم ولا يعيط للتوسترينغ ديال لا كلاس حيت اف دو تيب فورم. هنا خصها تكون فور ايش، ولا يعيط للتوسترينغ ديال لا كلاس سيركل ولا كلاس. ندوزو نديرو واحد تيست. دونك هذا غنمشي ندير نفس الطريقه، غنكريي واحد ليكزامبل جديد. دونك هنا غنكريي واحد ليكزامبل، غندير public int، غنديرو public string public void واحد نسميها example exp1. هاد لا فونكسيون example1 غنكوبي لونسيان كود ديالنا هذا باش ندير ليكزامبل. اجي نشوفوا هاد ديك القضيه ديال دونك هنا غنكتب دابا الكود ديالي. دابا الا بغيت نعيط لهاد اكزامبل راه خصها تكون فونكسيون ستاتيك. علاش؟ لان المين فونكسيون ستاتيك، ولا كانت فونكسيون ستاتيك ميمكنلاش تعيط لشي فونكسيون الا كانت هذيك حتى هي ستاتيك. دونك هادي حاجه واحده اخرى من الخاصيات ديال المو ستاتيك. غنحاول نكريي هنا دي سيركل. غنمشي نكوبي هاد لا ريكتونغل هذا، ندخل في غنكريي ريكتونغل واحد اخر، غنكريي سيركل، غنكريي سيركل وغنكريي سيركل واحد اخر، وغنكريي موراها ريكتونغل وغنكريي سيركل. دونك هنايا ها ريكتونغل وموراها غنكريي سيركل. نكوبي هادي هنا. عندي شونجمون شويه في الاحداثيات باش نعرف كل حاجه شنو هي. دابا ندير هنايا 22 22. دونك هنا ندير 100. سيركل هادي نسميه R1. سيركل هادي نخليوها ماشي اشكاليه، هادي نديرو لها باغ اكزومبل 33. هنا ندير 200. هنا ندير 200. هنا نسميه R2. هنا سيركل R2 وهنا ندير سيركل 1. هنا ندير 55 300. شوف. دونك غنكري دابا repère R égale new. la repère غنديرو repère égale new repère. فوالا. دونك دابا repère ديالي تكريا. غنحاول هاد الروبير ديالي ناجوتيه فيه هاد لي فورم اللي عندي باستعمال ديك لا فونكسيون اجوتي فورم. ولا منساش ان اجوتي فورم كتاخدهم بارامتر ديال لا فورم. بويسك ريكتونغل هيريت دو فورم يعني ممكن ندوز لها ريكتونغل. بنفس الطريقه ناجوتيو لي زوطر. غنديرو له هكا كونترول في هنا ار، هنا R1 après C après R2 et après CR2 après C1. donc ajoutez d'abord les formes ديالنا هنا. غنحاولوا نديرو repère point ياش افيشي. نعيطوا لا فونكسيون اللي كتافيشي ونشوفوا شنو يعطينا. يعني ما نساوش ان في لا فونكسيون افيشي عيطنا لتوسترينغ. غنمشي نكوبي هذا كونسول هذا. لا ماشي غنكوبي ديك ريد كي باش يحبس، ما كايناش ريد كي تما. دونك غنقول له رايت كونسول بوان ريد كي باش يحبس لي ليكزيكسيون وغنتيستي. دونك عطاني ديما فورم، ما عطانيش، عطاني ديما دونك اوتوماتيكمون عطاني ديال فورم. نرجع. علاش؟ لان حنا هنا في الروبير ديالنا، في الروبير قلنا له اف، لي اف دو تيب فورم بوان تو سترينغ راه اوتوماتيكمون غيعيط لمن لا فونكسيون تو سترينغ ديال لا كلاس فورم اوتوماتيك.
هنا انا هاد الفورم هذا في الاصل هو في الميموار راه ماشي، حيت حنا ما كرينا حتى شي اوبجي فورم. هادوك لي زوبجي اللي كرينا كلهم اريد دو فورم. يعني في الحقيقه في الميموار اف راه ماشي فورم، راه سوا ريكتونغل سوا سيركل. يعني انا عارف انه راه اف الا كان هو الا ما عيش لا فونكسيون تو سترينغ ديال فورم، راه ديجا داك لوبجي اف راه عنده تو سترينغ ديالو اللي هي سوا لا تو سترينغ ديال سيركل ولا تو سترينغ ديال ريكتونغل. ولكن بدينا له اف بوان تو سترينغ حنا حكمنا عليه قلنا له عيط تو سترينغ ديال فورم. غنمشيو غنردو هاد لا فونكسيون، هادي لا فونكسيون تو سترينغ غنردوها هادي تو سترينغ ديال فورم، غنزيدو لها المو فيرتويال، غنزيدو لها المو فيرتويال. الكلمه فيرتويال هنا كتعني انه راه قبل ما يعيط لهاد لا فونكسيون هادي غيشوف واش هاد لا فونكسيون هو ديفيني عند لي في. يعني الا كان باغ اكزومبل هو اوبجي دابا ريكتونغل، هو لوبجي اللي كيتعامل معاه في الميموار هو ريكتونغل، قبل ما يمشي يعيط لا فونكسيون تو سترينغ هنا غيمشي يشوف ريكتونغل واش عنده تو سترينغ. الا لقى عنده ريكتونغل تو سترينغ يعيط لتو سترينغ ديال ريكتونغل ديال لوبجي اللي تكريا ماشي ديال مير. يعني ملي كنديرو هنا المو فيرتويال بحال اللي كنقول له ما تعيطش، ماشي فورسيمون عيط لها تو سترينغ، قلب بعدا فيريفي هذاك لوبجي في الميموار دو تيب كوا. الا كان دو تيب ريكتونغل دوز عيط لتو سترينغ ديال ريكتونغل، هي الاولى ما لقيتيهاش عاد رجع عيط لها تو سترينغ. يعني ماشي فورسيمون هادي ديما اللي غاتيكزيكوت. دونك هنا كينتبه الميموار الطبيعه ديال لوبجي في لا رياليتي شنو هو. الا لقاه ساكل غيعيط لتو سترينغ ديال ساكل، ولكن ولا كانت عنده تو سترينغ الا ما كانش عنده تو سترينغ غيعيط لهادي. يعني ماشي هاد لا فونكسيون جامي غاتيكزيكوتا او كاو لا فونكسيون تو سترينغ ما كانتش غو ديفيني عند لي في. دونك هاد المو فيرتويال فين درناه فوق. ولكن خصني انا نمشي لا كلاس ريكتونغ ونقول له هاد تو سترينغ ها هو ديفينيسيون، ونمشي لا كلاس ساك نقول له هاد تو سترينغ ها هو ديفينيسيون، باش كنقول له هادي هي تو سترينغ لي بري ديفيني في لا كلاس مير اللي هي فيرتويال. دونك هنا غندير له اوفر، غندير له اوفر اوفر رايت. دونك غنديرو هاد المو هذا في ساك، وغنديرو هاد المو هذا فين واخا نطبقوا هاد القضيه. حنا دابا درناها فين في ساك، غنمشي نسجل اكزيكوتي ما درناش في ريكتونغل. شوف دونك ها هو سيركل لقى لا فونكسيون تو سترينغ ريديفيني مشى عيط لتو سترينغ ديال سيركل. ولكن ريكتونغل ديك تو سترينغ اللي عندنا ما دايرلياش انها اوفرايد، بمعنى انها هو ديفينيسيون ديك لا ميثود اللي كاينه في المير. دونك بالنسبه لي له هو ريكتونغل، ما هذيك تو سترينغ اللي كاينين هنا ماشي لا ديفيني لا غو ديفينيسيون ديال ديك لا ميثود اللي كاينه في المير. دونك خصنا نمشيو نقولوا له انها لا غو ديفينيسيون باش يعيط للوبجي الصحيح. دونك نمشي لا كلاس ريكتونغل ونقول له ان هذه راها غو ديفينيسيون اوفر رايت باش يعيط لا فونكسيون صحيحه. دونك نرجع البروغرام ديالي وندير ليكزيكوسيون. دونك ها هو عطاني ريكتونغل الاول بلي دوني ديالو، ريكتونغل الثاني. يعني دابا عطاني عيط لا فونكسيون تو سترينغ المناسبه، ما عيطش لا فونكسيون تو سترينغ. يعني الا كان لوبجي في الميموار هو عباره على ريكتونغل عيط تو سترينغ ديال ريكتونغل. الا كان دونك هنا هادشي هذا راه كيتسمى البوليمورفيزم. كاينه اونطخ بارتي ديال البوليمورفيزم غنشوفوها دابا في اكزرسيس واحد اخر. دونك ديما فيرتويال مع اوفر فيرتويال في لا كلاس مير باش هو كيشوف ديك الساعه الميموار شنو فيها، ماشي كيشوف اف دو تيب كوا اف دو تيب فورم عيطو سترينغ ديال فورم، لا اف دو تيب فورم. ولكن في الميموار ملي تكريا ديك لوبجي اف راه كانت لا كرياسيون. ملي كنقول لا كرياسيون راه فين ملي درنا نيو، درنا نيو شنو درنا ريكتونغ، بمعنى ان اول اوبجي اجوتيناه هو عباره على ريكتونغ. يعني في الميموار هو ريكتونغ. لاك هادي هي لا كريا لوبيراتور ديال لا لوكاسيون ميموار، هذا هو اللي كيكري. دونك لوبجي الاول راه هو ريكتونغ. ولكن ملي غيمشي هو هنا ويدير اف بوين راه صافي اف بالنسبه له فورم. ولكن ملي كنديرو ديك تو سترينغ فيرتويال في لا كلاس مير راه كيفيريفي في الميموار ديك لوبجي شكون هو. الا لقاه راه عباره على ريكتونغ كيعيط لتو سترينغ ديال ريكتونغ. الا كانت كاينه، ما كانش كاينه ما كيعيطلهاش. دونك غندوزو واحد ليكزومبل واحد اخر. غنقول له في بوبليك void
غنقول له افيشي اسيدي مي جوست لي سيركل، افيشي جوست لي سيركل. دونك هنا غنديرو بيان سور حتى هي بوكل بنفس الطريقه، فور ايش نفس الحاجه، فورم اف ان فورم اس، ها هي باش كنباركورو لي فورم اللي عندنا كاملين. دابا انا بغيت نفيريفي اف الا كان سيركل نافيشيه ولا كان ماشي سيركل ما نافيشيه. دونك شنو غنقول له اف اف، وغندير له كاينه واحد غنشوفو هاد ايز واش غدير ليفي ديالها، ايز سيركل اسكو اف سي ان سيركل. دونك الا كان اف سيركل غنقول له دابا كونسول، اما الا ما كانش سيركل ما غيصافيشاش. غنتيستيو هنا is واش بمثابه انستانس اوف، واش زعما اف لوغ لا كرياسيون ديالو هو اوبجي دو تيب سيركل. دونك غنقول له كونسول، بوين رايت لاين، ونقول له هنايا سي اف بوين تو سترينغ. ما نساوش على ما كانش عندي ديك لا فونكسيون تو سترينغ فيرتويال في لا كلاس فور ما يقول لي فورم واخا يكون عنده دو سيركل، وهذوك لي دو سيركل غيبقى يافيشي لي يعني تو سترينغ ديال المير بويسك انهم فيرتويال وهو ديفيني في لي في. دابا الا نلقاه انه سيركل غيعيط للتو سترينغ ديال سيركل. نشوفوا بعدا واش ايز كدير ليفي ديالها. هنا غندير واحد لافيشاج غير باش ندير سورت دو سيباراسيون. كونسول بوين رايت لاين la deuxième test, on sépare des étoiles à la fin, et repère, point, afficher les cercles, on teste. Donc, je nous d'abord afficher juste les cercles, بنفس الطريقة ممكن afficher juste les rectangles. Donc, ديك is l'opérateur is كيمكنني باش نعرف واش هذا في الحقيقه في الميموار واش هو سيركل ولا هو ريكتونغل ولا شنو هو الطبيعه ديالو. دونك اف از سيركل كنافيشيه، ماشي سيركل ما كان افيشيش. دونك هادو هما القواعد الاساسيين ديال بوليمورفيزم. السلام عليكم.